2. كان لهم نفس الظروف ونفس الماضي. شلون بتجيب السلطة والفلوس من غير لا شهادة ولا علم؟ راح اعرفك على واحدة راح نجعلها نظام رومانسية وتسحب منها كل الاسحاب. حتى لو كانت الوسيلة باللف والخداع والمكر، شنو المشكلة؟ تدري انك طلعت غبي؟ حسبالك احنا الاغبياء. ظروفنا كانت واحدة، لكن انت لعبت ظروف وكرهتها. اما انا ما كرهت ظروف، بس خسرت مستقبلي. كل هذا عشانها؟ لهالدرجة هي تستحق؟ لا، الفلوس ما تستحق. احنا مو بيدنا، ماضينا هذا، بس احنا نقدر باصرار وعزيمة نختار مستقبلنا. قريبا الاختيار.